انا حابب اشكر جمهور النادي الاهلي اللي وقف النهارده ورا فرقته ودعم اللعيبه في الملعب ووصل لهم الرساله اللي كلنا كنا عايزين نوصلها لهم، الروح والحماس اللي ما كانتش موجوده في لعيبه النادي الاهلي الفتره اللي فاتت، واللعيبه عملت بيها النهارده، وكل واحد في الملعب جاب اخره، عمل اللي عليه. بن شرقي ايه الحلاوه دي يا بن شرقي؟ انت ساحر، انت لاعب مش طبيعي، والله مش طبيعي، انت لاعب عالمي. ايه اللمسات والحلاوه دي؟ انت امتعتنا النهارده يا ابني والله العظيم. كل اللعيبه بصراحه النهارده كانت ممتعه، عملوا اللي عليهم وزياده. لو كنا بنلعب كده من اول الموسم كنا خدنا كل البطولات كل البطولات. امام عاشور النهارده عمل مجهود جبار، يعني النهارده لمساته وتحركاته، لا هو ده امام عاشور اللي احنا عارفينه يا جماعه. حسين الشحات ايه ده؟ ايه ده؟ شوبير تألق اسطوري. ايه الحلاوه دي؟ يعني كل اللعيبه النهارده تشكر الصراحه، عملوا اللي عليهم، ما كانوش موفقين من اول موسم. ان شاء الله من بدايه الموسم اللي جاي باذن الله نبقى احسن وتطلعوا اللي عندكم بقى. انتوا لعيبه كبيره وعندكم امكانيات، لو اظهرتوها في كل ماتش والله هنفوز وبسكور كمان وناخد كل البطولات. مبروك لعيبه، مبروك الجمهور. اللاعب رقم واحد هو الجمهور. السر في كل ماتش وفي كل فوز للنادي الاهلي واللي بيقف ورا الفريق وورا النادي هو الجمهور. جمهور وصل رساله قويه جدا النهارده للاعيبه، الروح والحماس، والحمد لله اللعيبه عملت بيها النهارده وفوزنا. مبروك الاهلاويه، مبروك التلاتة صفر، نتيجه كبيره جدا، مبروك الثلاث نقاط. احنا كده كده مش عايزين الدوري، مش مهم الدوري، اهم حاجه ان احنا نفوز على الزمالك ونعرفهم حجمهم الطبيعي.